واش خبرك بلي كاينين جماعات قرويه في المغرب هربوا في التنميه وجماعات اخرين باقي واحدين في بلاصتهم؟ المشكل ماشي ديما في الفلوس، المشكل هو واش المجلس عنده ثقه الترافع باش يدافع على حقه ولا غير كيتسنى المشاريع تنزل من السماء. الشباب في العالم القروي والمناطق الجبليه مقهورين بالعزله، لا ريزو مقاد، لا طريق مصوبه، لا ملاعب فين يتنفسوا. كيجيك رئيس جماعه كيقول لك اليد قصيره والعين بصيره والميزانيه على قد الحال. القانون 113 14 ما بقاش كيقبل هاد الهضره. الجامعه في 2026 خاصها تكون مقاوله حارقه كتقلب على الفلوس فين ما كاينين. كاينين مجموعه من الصناديق اللي غتفك مجموعه من المشاكل، من بينها كاين واحد الصندوق اللي سميتو صندوق التنميه القرويه والمناطق الجبليه. هذه ماشي صدقه ولا سعايه، هادو فلوس الدوله اللي مخصصه لفك العزله، الماء، الضوء وتكبير المشاريع ديال البلاد. القانون المغربي كيعطي لاي جماعه قرويه الحق انها تخرج وتحارب وتجيب النصيب ديالها، ولكن خاص ملف متكامل ودراسه تقنيه واجده، ماشي غير الخطابات الفارغه والوعود الكاذبه. الترافع هو التمغربي ديال بصح، يعني المجلس خاصو يعرف يترافع على المطالب ديالو ويحط ملفات صحيحه فوق طبلة السيد العام ومدير الفلاحه والجهه وعند بقيه الشركاء. خاصة تضافر الجهود، نجمع الفلوس من الصناديق ومن الشركاء باش القرية المغربية تولي منطقة جالبة للاستثمار وفرص للشباب، وماشي غير بلاصة كيهربوا منها المدينة. في نظركم كشباب، واش المشكل في المسؤولين ديال الجامعات اللي باردين وما فيهمش النفس على المنطقة ديالهم، ولا في الشباب اللي مازال ما عارفينش بلي القانون في صفهم؟ واش بصح رئيس الجامعة هو أقوى واحد في الجامعة؟ الجواب أن القانون التنظيمي 113 14 هو اللي كيحدد بدقة صلاحيات الرئيس. فرئيس الجامعة هو اللي كينفذ مقررات المجلس وكيأمر بصرف النفقات وكيبرم الصفقات طبقا للقوانين الجاري بها العمل. هو في نفس الوقت رئيس الإدارة الجماعية واللي كيسهر على تدبير الموارد البشرية وكيمنح بعض الرخص بحال رخص البناء والتعمير وفق المصادر القانونية. بالإضافة إلى أنه عنده اختصاصات في مجال الشرطة الإدارية اللي كتمثل في الوقاية الصحية، النظافة والسكينة العمومية وسلامة المرور داخل تراب الجامعة. وزيد عليها أن الرئيس هو الممثل القانوني للجامعة حيث كيمثلها أمام القضاء وفي جميع الأعمال المدنية والإدارية. ولكن اللي مهم نعرفوا جميع أن الرئيس ما خدامش وحده، بزاف ديال القرارات خاصها تصويت ومصادقة المجلس. ففي النظر ديالكم واش لائق التدبير اللي كتعاني منه العديد من الجامعات واش كيتمثل في ضعف الصلاحيات أو لا في تعقيد المنظومة الترابية؟ واش فعلا حماية المال العام في الجامعات الترابية قوية، ولا كاين خلل كيخلي الاستباحة ممكنة رغم القوانين؟ في المغرب عندنا ترسانة قانونية مهمة، دستور 2011، واللي ربط المسؤولية بالمحاسبة، والقوانين التنظيمية ديال الجامعات الترابية واللي حددت اختصاصات الجهة والعمالة والجامعة وربطات التدبير بمبادئ الشفافية والحكمة. ولكن في الواقع كيبان تداخل معقد. أولا ما كاينش نص صريح واللي كيجرم الإطراء غير المشرع بشكل مستقل، وهذا كيصعب إثبات الطراء غير المبرر لبعض المسؤولين. ثانيا نظام التصريح بالممتلكات واللي محتاج آلية تنفيذ أكثر صرامة باش يكون رادع فعلي. وثالثا طول المساطر القضائية في جرائم المال العام واللي كيأثر على سرعة وفعالية الردع. على المستوى الترابي المجالس المنتخبة ورؤساؤها مسؤولين على برمجة وتنفيذ الميزانيات، ولكن الرقابة كتقاسمها المجالس الجهوية للحسابات والمفتشيات. وهنا كيبان السؤال الحقيقي، فين كيتعطل المسار؟ الإشكال ماشي غير في النصوص، الإشكال حتى في العقليات. منين كيتحول نهب المال العام من جريمة خطيرة إلى موضوع سخرية أو شطارة، هنا كنكونوا أمام تطبيع خطير. هذا التطبيع كيخلي شعور بالإفلات من العقاب، خصوصا إذا ما كانش استرجاع الأموال كيتم بسرعة وفعالية. مؤشر مدركات الفساد لسنة 2025 كيحط المغرب في المرتبة 91 عالميا، رقم كيعكس أن المعركة ماشي قانونية فقط ولكن ثقافية ومجتمعية كذلك. السؤال اليوم، واش نحاربوا غير الاختلالات المالية ولا خصنا ضروري نحاربوا العقليات اللي كتبرر هذا السلوك؟ وشنو رأيكم؟ واش فعلا المشكل في العقليات أو لا في القوانين؟